يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلالا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ممن تأخذ العلم الشرعي كمان نو شريعة وقت من ماريا اللبه كمان نو أسلفنا محمد بن سيرين عليه رحمة الله إن هذا العلم الدين هي وقت كتاب سنة ممر سراس دينه فانظروا عمن تأخذون دينكم هين ديناتشون كمان ممار اندالباتشو كمان مسمات اندالباتشو تملكتوا أهل البدع كونا لا تأخذ عنهم العلم عقيدة منهج عبادة سنمقبر حتى كالناس تصد اكتفي على السنة أهل السنة يبقى أهل فيهم بركة لأهل السنة زند سلازي ممن تأخذ العلم الشرعي كمان نوقت متيزو كشريعة وقت الجواب ملسو آخذ من أهل السنة السلفيين كأهل السنة من مارو موصدو السلفيين كسلفيوج الذين يتبعون السلف الصالح قدمتوجن صحابوجن عقيدة وعبادة وأخلاقا وعدابا سلفيوجن مكتل سلفوجن الربانيين كتكتوا يصدقوا بالكتاب والسنة كالله كانوا يقنانيوك أهل السنة كمان نتاچوكا كقلسوا كشيخ عالم يقنانيوك الله كانوا يستوقوك الربانيين كتكتوا يصدقوا فلا آخذ الوسدم من أهل البدعة كبدعة بالبيت والضلال كتمت والزيغ كتمت بالبيتوش كبدعة بالبيتوش وقتال يوسدم لمن لألا تخطفني إن دات تصدج أهواؤهم سميتو تشاتشو استندال قبا بدعة تشو استنداي كتوج لمن كتكمامتك من تجالس توارث لباريون لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك أو نافك الخير ما تفوزوا من تكمل سكونة يا يجباب بهلم يجباب بهنجر كبهري وكتلالي تيزال قال الإمام الذهبي رحمه الله أن القلوب ضعيفة قلب دكامانج والشبه خطافة شبه دمو نتاكينج لبهن تنتكالج سير لي تقصى الإمام الذهبي أن القلوب ضعيفة كالنسوك تمارا بله بزات قبال بدعة جوست كالنسوك كتاب قرالو بله إذا تسمت الله سلازم ما تنقق به أن القلوب ضعيفة والشبه خطافة بعدك على كفرق الإسلام مسلمنا ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة سبولة فرقة وجه كالنسوقة مياز ما يجوز حرام سلازي لا أجالسهم عليك كما متاتشهم لا أجالسهم عليك أمامتهم ولا أسمع كلامهم نقراتهم كاسيتاتهم محاضراتهم نصيحاتهم على نبم على سمام استغني بأهل السنة فيهم خير وبركة أهل السنة كتبكاك وقد كفلك بشتى فنونها تاقنيال الحمد لله ولا أسمع كلامهم ولا أجادلهم الناس المالك كراكرم أنا على بصيرة من أمري إني بنقري لإرقطني أنا أهل السنة بصيرة لينا من مشكلنم ولا أجادلهم كركر نكراكر لا ولا أقرأ كتبهم ولا أقرأ كتبهم كتاباتهم على نبم يقولوا لتناقرنوا من رجع قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما لا تجالسوا أهل الأهواء يسميت بالبيتوچن እንዳትቀመጡ
فإن مجالستهم النسون مكمامت ممرضة للقلوب بشتانو قلبه التاممال قلب لا شك كتالو غيره لسنة الله كناجة حماس يقلوا بهال تمييع مميع يرغوهال ويود بدعة يصدوهال كاستقامة يوطوهال كسنة يوطوهال ممرضة للقلوب قلب دمو كتبلاش كتامم الطيق إذا فسدت فسد الجسد كله قلب كتبلاش به كله ببلاش القلب كموت به ببدعة بسميت كموت به سبحان الله أهل الأهواء كوي تبالو تكو يسميت بالبيتوج سميتاچون ነው በቃ كشريعة بلا يمكتلوت ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله سبحان الله فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم لقرآننا حديث اجيغر كالستو لا أنت اجيغر كالستو اوك أنا سميتاچون ነው የሚከተሉት الله جل وعلا سميت أهل الأهواء تبالو بشيتانو سنتو تاموال بزي سنتو تاموال تقمامتو أهل البدعة عند كمي وراو عبد الرحمن بن ملجم يبال خارجي نبر خوارج يا قوتو اللي يا قبل إسا حرورية خوارج فكرة نبرات الصا كذا بوهلا وددات قنجو نبرت أتاقبالوت استهاكلاتالو بلو أقبات كذا بوهلا ملساتشوا أهل البدع تقمامتا ብዙ ጊዜ ነው የሚቀማመጠው ሚስት ነች ከዛ በኋላ ኸዋሪጅ ያደረገችው ሙሐዲስ ነበረኩ ኢማም አልቡኻሪ አውርቶታል ይባላል ከዛ በኋላ ምን ይላል ኸዋሪጅ ሆኖ አልይን ገዳይን አወደሰ ያ ضربة من تقي ما أراد بها إلا ليبلغ من ذي العرش رضوانا ياكو مت عليين يقدلون سوية سيودس ياكي مت الله المفراسو ነው يمتاو عليين ይሄ ደግሞ ያደረገው የአላህን ውዴታ የአርሹን ባለቤት ውዴታ ፈልጎ ነው አለ ሱብሃንአላህ ያ ኻሪጅ كلاب أهل النار يتبالوس خوارج شر قتلى تحت أديم السماء أهل السنة لما ملسطت الذي سويه يا ضربة من شقي ما أراد بها إلا ليبلغ من ذي العرش خزيانا من أنيا إدلبس يونا متمشيو إدلبس شقينا فأما الذين شقوا في النار ما أراد بها ألف لقباتهم إلا ليبلغ من ذي العرش خزيانا وردتنا ورادانا سبحان الله سلزي أهل البدع قام كمت أهل التحزب قام كمت ما يجوز من الصوفية والروافض وإخوان المسلمين أصحاب الأحباب جماعة الأحباب تبليغ أصحاب الجمعيات نزي برامكا وجباتك على الناس قام كمامت الناس كاسة مصمات ما يجوز حرام نعم يا ابن عباس أخرجه الآجري في الشريعة للآجري عندنا مجلد راتمتهم ساسوستلاي قال أبو كلابة رحمه الله أبو كلابة عبد الله بن زيد الجرمي يبال السمو عبد الله بن زيد الجرمي البصري أبو كلابة بن مالك التوكل من كبار التابعين كتابعين وانا كم يبالوت عندنا أبو كلابة وتابع التوكل أهل البدع علي شديد نبرة من إلى رحمه الله لا تجالسوا أهل الأهواء يسمي تبالي بيتو جنداتك أمامته لا تجالسوا أهل الأهواء ولا تجادلوهم لا تكراكراچو انكراكر اندات تكراكراچو فإني لا آمن أن يغمسوكم في ضلالتهم انيكو على التمامنم فإني لا آمن على التمامنم أن يغمسوكم ينكرواچوال نكر يرغاچوال في ضلالتهم بدعاچو استمتاچو استكتواچوال እናንተ
أو يلبسوا عليكم ما كنتم تعرفون كذي في متاقوتن سنة بلاچو متاقوتن خير بلاچو متاقوتن يقلقلباچوال شبهة أو يلبسوا عليكم ما كنتم تعرفون كذي في متاقون سنن الدارمي لاي አለ ማለት ነው ስለዚህ አህል البدع ጋር መከራከር እነሱ ጋር መቀማመጥ ለዛ ሐዲስ ላይ አላህ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ልክ እንደ ወይፋ ነው እንደ መቀጥቃጭ ነው إما أن يحرق ثيابك يا مدفو ተቀማማጭ ወይ ልብስን ያቃጥልብሃል በእሳቱ ልብስ ከተቃጠለ ደግሞ አውራት ሆናል ራቆት ሆናል አውራ ይታያል ገመና ይታያል ወይ ደግሞ ከልብሱም አልፎ ስጋህን ሊያቃጥል ይችላል ስጋው በእሳቱ ከዛ ኢንፌክሽን ፈጥሮ ልትሞትም ልትቆርጥ ይችላል ይሄም ካልዳንክ አው ተጅደ منه ريحا ممتنة ወይ አስጸያፊ መጥፎ ጠረን ታገኛለህ አስም ሊይዝ ጉንፋን ሊይዝ ይችላል አስም ሊነሳብህ ይችላል ስለዚህ አህል البدع ጋር መቀማመጥ አህል الشر ጋር መቀማመጥ خير የለውም ስለዚህ አንተ አህል السنة ጋር ሰለፊዎች ጋር መቀማመጥ ከነሱ ጋር መዋል ከነሱ ጋር መጎራበት ይሄ ነው የሚጠበቀው ማለት ነው ስለዚህ አንድ ተማሪ كآداب استعنده الحذر من المبتدعة إن شاء الله تعالى نكتفي بهذا القدر سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك